بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقي نفسك على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة الله لنبلوهم أيما أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سيدا جرذا ما سبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم بالكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك أن نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم فزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم قاموا وقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إن شئنا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين من افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتم ما يعبدون إلا الله فأوفوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وذر الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تغرب ذات الشمال فهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فالمضل ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظهم رقودهم ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم باسم ذراعي بالوسيل واطلاع عليم لبليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليسألوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قال ربكم أعلم بما لبثتم وبعثوا أحدكم بوارقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشركن بكم أحدا إن من يظهروا إليكم عليكم أن يرجموكم ويعيدوكم في ملة ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك آثرنا علم يعلموا أن بعض الله يحكم أن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمر فقالوا بنوا عليهم بنيان رب معلم بما بهم قال الذين غلبوا على آمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاث رابع وكلبهم ويقولون خمسة سادسهم قلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم قلبهم ربي أعلم بعدة ما يعلم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك إلا إن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا فيك من 300 سنين فازدادوا قل الله أعلم بما لبثوا ولو غيب السماوات والأرض وأبصر بي واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا أشرك بكم أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد إنا كانوا تريد زينة الحياة الدنيا ولا تزد من أغفلنا قلبهم ذكرنا واتبعوا هواه وكان أمره فرطا وقل لكم بربكم من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر الناس نار الظالم نار هذا بربهم صراط يستغيث يغاث بماء كالمهل يشمل الوجوه بالشراب والساعة مرتفقا إن الذين آمنوا ومن الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك ثيابا والثواب مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وخفناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين أكلا ولم تظلم منه شيء وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر وقال لصاحبيه يخابر وأنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولا إردت إلى ربي لأجدن خيرا منهم منقلبا وقال صاحبه ويخابره أكفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن درني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل علي عصبانا من السماء فتبقى سيدا تلقا أو يصبح ماء وغورا فلن تسقي له طلبا وأحيط بثمن واتباعه يقلب كفي إلى ما ألقى فيها ويخاف من روشا ويقول يا ويلتي لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرون من دون الله ما كانوا منتصرين هنالك البلاية لله الحق وخير ثوابا وخير عقبا وأدل مثل الحياة الدنيا كما أنزل الله من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح من ضرور الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض باردة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا
أوذي الكتاب ترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربها أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا إلا إبليس كان من الجن وكان ربه يتخذونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق ما قدموا ويوم يكون عدو شركاء الذين ولم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها لم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين ويأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل بالحق واتخذوا آياتي ما أنذروا هزوا أمنوا بمن ذكر بآيات ربه فارض عنها من ما قدم يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا في آذانهم وقرا وأن من الهدى وإن لم يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ بما كسبوا لأجر لهم العذاب لهم موعد لن يجدوا من دون موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحر نمضي عقبا فلما بلغ مجمع بين ذبيان نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا قال أرأيت إذ أوينا لتخرج فأني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال صاحبه ما كنا نبغي فارتد على آثار ما قذا فوجد عبدا من عبادنا آتينا رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى ألا أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تخذ به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني ولا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلق حتى إذا ركبا في السفينة خرقا قال أخرجت لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تركني من أمري يسرا فانطلق حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا إكرا قال ما أقول لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعد فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبين يضيفهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت اتخذت لي أجرا قال هذا فراق بيني وبينك ونبئك بتأويل ما لم تجد صبرا أما السفينة فكان مساكين جام البحر فأردت أن أعيبها فكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان هو بابا مؤمنين فخشينا يريكما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما كان خيرا منه زكاة وأكبرهما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين بالمدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما يستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت أمره ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم من ذكرى إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس إذا تغرب في عين حمية وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين ما أن تؤذب وإما أن تتخذ به مثنى قال أما من ظلم فإن يعذبه ثم يرد إلى ربه ويعذبه عذابا نكرا وأما من آمن ومن الصالحين فله جزاء الحسنى فسنقول له من أمرنا يسرا ثم حتى إذا بلغ مطلع الشمس إذا تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوم لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فلنجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني في ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني ذبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا له ينظروا ما استطاعوا له نكبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء بعض ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وأدركنا بعضهم يومئذ يموت في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا جهنم يومئذ للكافرين الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يسمعون سمعا فأفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إن أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه وبدت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا اتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حبلا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربي فليعمل من الصالحات ولا يشرك بعباد ربه أحدا.